السلام عليكم. اش. هانتوما الخوت كما كتشوفوا معنا، حنا راه حنا كاينين في الضايه هذه كاينه جهة السهول. هانتوما الخوت انت حاضي يعني عنده زرق، عنده ليمون وبرتقالي، شوية ربيع الكافي. لا لا ولا شي بيمو كتمشي تلعب وما كنتش عارف بيديك تلقى ديتها معايا للدار ولا مخبي كنلعب بها. هذيك من عند الله سبحانه وتعالى. الانسان كيفقهو الواحد يفقه العباد قرايه ولا شي. لا لا، هذا خصهم ترقى هذا ولا جينا ان شاء الله. خصك مودات. نجيب باش نحفر عليها. لا نجيب واحد الصباعيات اخرى. هي على حسب الشوك. ايه باش حضرها حتى حضرها وعطيها الحفر حتى تخرج. والله سبحانه وتعالى عطانا هاد النعمة. ايه وشوف حنا كنكرفسوها. ها البحر ويا الرزوز. ما دايرش ما تبقاش هذا عرفتي شنو؟ الرزوز. الرزوزي كيدير العش. هو الذكر ديال النحلة. هو عرفتي طارق هنا. عندك يمشي على الذكر هذا قرصك. راه مسموم. صعيب صعيب. النحلة مازال النحلة كدير الشوكة تخليها كداوي بعدا. هذيك مزيانة. شوف سبحان الله، شوف ها حشرة نقية والدبان حشرة خايبة. خايبة. كتحطها على الخمج ولا الأوساخ وكل شيء، بينما النحلة ما تحطش أبدا هنا غير على النوارة. باش هو شراب. شوف باش نقول لك واحد الحاجة عمو. رحمة للعالمين. نقول لك واحد الحاجة، حتى الدبان هو عندهم فوائد. علاش؟ حتى حاجة ما خلقها الله. هذاك الشيء اللي كاين. قال لك قال لك سميتو في الطب راه الدبان هو طب. علاش؟ هي. فاش تكون مجروح شي جرحه كتخليها بحال كيعطي كيتقجقج على الدبان، كياكل تياكل داك الميكروبات اللي في ديك الجرح. كياكل الميكروبات وكيطلق هذاك باش كيحضي راسو، كيطلق شي مادة باش تقتل الميكروبات عاوتاني. اي. وهذاك فيها فائدة حنا لينا. لينا. حاجة نقول لك.